نصيحة من الجماهير البيضاويه، اسير اخويا، خصوصا اللي كيبغيو الفريق الرجاء ولا الوداد، سير اخويا تفرج، سير تفرج الديربي. احسن حاجة هي ما كايناش هذوك les ultras اللي كيسترزقوا على داركم. علاش هما قاطعوا الديربي؟ لان هذا العام ما استرزقوا والو، ما كانوش كيدخلوا وما دخلوا حتى شي حاجة اصلا. راه هما السبب، هما السبب. كتلقى معاقين كيصفقوا ليهم حتى ولات الرجاء والوداد في هذا المستوى. الزمامره جات غير من الهوات، ولات كتلعب، كون بغات دير البطولة دير البطوله. الرجاء الوداد استرزاق، اللاعبين فيها استرزاق. اسكت يا ياسين، اسكت اصاحبي. كتبغي تبان انت، كتبغي تاكل طريف ديال الخبز، كتدخل في الانستغرام كتحارب في الياس المالكي ولا داكشي اللي وصل لالياس مالك ما وصلتيش ليه انت كاع. انت اش لعبتي؟ انت راه من اللي عقلنا فيك وانت كتجر في رجليك، وجيتي في واحد الفترة اللي ما خاصكش، اللي الراجا مسكينه كانت كتعاني بسبب التسيير وبسبب الفريق اللي كان فيها، وانتم اللي تركتوا واحد الموروث الثقافي للرجاء، الفوضى الى يومنا هذا باقي كنشوفوا الفوضى لا في الرجاء ولا في الوداد. جيل ديال تيك توك وجيل ديال الانستغرام. كانوا الرجاويين والوداديين في الالفينات لاعب كتحتارمو، اداب، كتجي كتلقى نهار الحد كتلقى كلشي الجرائد كتكتب عليه. انت ما عطينا حتى ما عطيناش جريدة كتبت عليك، كنتي كتجر في رجليك اصاحبي، ضاربين على كوفرة تو حمزة وتوريونا حق الجنرال، والسباب ديالها غير هاد الجماهير اللي تي كتسترزق. سير اخويا الرجاوي، سير اخويا الودادي، سير تفرج وصفق الفريق اللي ربح صفقوا ليه، الفريق اللي خسر صفقوا ليه، وخرجوا مع وليداتنا ضاحكين. اما دوك المسترزقين ولا دوك الصفحات اللي كيسيروا في الاعلام ديال الرجاء والوداد، لان هاد الفرق بكل صراحة ما عندهمش اعلام. رجعوا لمصر ورجعوا لتونس وترجعوا عندهم اعلام كيأثر وكيأثر الجماهير. حنا عندنا الصفحات والمسترزقين من les ultras، كل حقيقة نقولوها. شويتي القجاع ولا بالقشور يجي يدرب لك الرجاء والوداد ولا يجي يسيرهم لك ولا اش غيدير؟ سير اخويا سير تلعب. الرجاء والوداد ما عندهاش لا مسير لا والو، فينا ولادها هازينه، وجيبوا ولادها صاحبي بينوا لينا، ولا هذيك المصطلح ديال ولادها غير باش تسترزقوا. سير اخويا سير شوفوا واش ديروا. الجمهور اللي باقي كيغني على شكار ما جاش من فاس، واش هذا جمهور ولا جمهور يا جراده يا ميخي؟ هذا جمهور فرق تغنى بالالقاب وانتم تغنوا على شكار ما جاش من فاس ولا يا جراده يا ميخي. سير اخويا اللي بغيت، اللي كنتي vraiment كتحب الفريق سير دخل تفرج.